باهي. جديد تو خلينا ندخل في الموضوع، عملونا بارتاج. نحب نعلمكم اللي الويب سايت والبلوج قاعد يحضر فيما يخص القائمة متاع الزنوس هذوم. باهي، القائمة هذه أرعبت برشا زنوس. علاش؟ لأنه في نظام بن علي جات قائمة متاع مسؤولين في الدولة بما فيها قضاة ووزراء وغيره وغيره وأمنيين و لحد هذه الساعة ما ينجموش يخرجوا لبر. باهي، علاش؟ لأنه فيهم شكاية هذه قاموا بها ولاد الثورة. فما ليستة أخرى باش تهبط، ربي يبارك لكم عايشكم. فما ليستة أخرى باش تكون فيها الجروب متاعنا هذا اللي باش يكون أرشيف، اللي على إثره خرجوا الجبناء البارح بعد 32 دقيقة بالضبط من اللايف اللي قمنا به، وقت اللي أعلنت على هالموضوع متاع الجروب هذا اللي باش تهبط فيه القوائم، وقت اللي أعلنت على موضوع قضية التنصت. أنا نعرف اللي قضية التنصت باش تركب له الرعب، وعارف قضية التنصت باش تغير برشا آراء البرشا ناس من القلة اللي قعدوا. فالراجل يدو على قلب. عملت طلة كيفكم كيف الناس الكل على البلاغ اللي هبطوا. الحقيقة الكلكم فهمتوا مغزى هالبلاغ هذا ومحتواه، والكلكم فهمتوا أو تأكدتوا اللي رانا مركبين لهم الرعب. بالحق مركبين لهم الرعب. علاش؟ لأنه لما يجيكم إنسان يدعي أنه مسؤول والصدق وغيره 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 وغيره، ومين با يجاوب على ملف من اللي جبدناهم، ويمشي في مهاجمتك أنت، ويحب يلتحق بالناس اللي تبث في فضايحهم على السوشيال ميديا، واللي أنا نتشرف أن يكون منهم، ويحاول حتى يوصلهم في دولهم، ويشكي منا ويبكي منا، وخرج قداش من مرة ووضح ولمح أنه هادي بين ربي فضلك، لمح أنه يحب يسكر الفيسبوك، لقاه ماهوش حل لأنه إنسان عدو تكنولوجي ما يفهمش تكنولوجي، لمح أنه باش يقاضي ويخوف فلقات وينسى ما عادش يتنازلوا على الحق هذا. خوذ سلط، خوذ أظلم، دخل عباد الحبس، أما راك ماكش توصل للحل. ما تنجمش تسكت لنا أفواهنا، وما تنجمش تلجمنا. حاجة صعيبة عليك، حاجة أقوى منك. ربما أنت كضب استانست بها في عهد بن علي، وكنت تمشي الحيط الحيط وتركينة ومن شعبة لشعبة. الجيل هذا ليه ما هوش باش يقبل بالشيء هذا. فهبط بلاغ ضحكة. هم يقولوا في صفحة رئاسة الجمهورية، والله عندي احتراز لأن في كلمة صفحة رئاسة الجمهورية، لأنه هو ماهوش رئيس جمهورية وإنما رئيس محتوى يتسمى. سميه رئيس فيسبوك، سميه اللي تحبوا انتم. اسكندر رقيق، مرحبا بخويا الغالي. فعلى ذكر رئيس الجمهورية، خليني نوريكم حاجة بربي. هو هذا البلاغ، لكن خليني نوريكم اللي بيه الفايدة. خليني نوريكم سيدي فيها صفحة رئاسة الجمهورية، وتنجموا تدخلوا وتثبتوا. انتم في بالكم اللي رئاسة الجمهورية كصفحة هاو اللوكاليزاسيون متاعها وين؟ بون، جايتكم مقلوبة التصويرة صح؟ والله على خاطركم نصلح التصويرة نقلبها عندي أنا باش تطلع لكم صحيح. لحظات خويا. الحكاية وما فيها يا ناس يا غالين أنه صفحة الجمهورية من هنا المقر متاعها. هاكا رئاسة الجمهورية، لوكاليزاسيون. شوفوا اللوكاليزاسيون. تتصدموش. ذاك اللوكاليزاسيون سيدي متاع الصفحة اللي تدار من برشا أماكن زادة، ما هوش واحد ولا اثنين. واللوكاليزاسيون متاعها فرنسا. كيفاش؟ مانيش فاهم. به
رئاسة الجمهورية هذيا اللي هي رئاسة محتوى في الآخر بكل متاع فيسبوك، خرجت لنا بلاغ البارح بعد 32 دقيقة من اللايف اللي نزلته. 32 دقيقة في الصفحة يقولوا ظهر اليوم. ظهر اليوم هو يدور في ريانا، ديجا انتم شفتوه في الظهر يدور في ريانا. المجلس تعمل بعد 32 دقيقة بالضبط من اللايف اللي هبطته فيما يخص سامحوني مريض شوي، فيما يخص موضوع هو متاع التنصت اللي ضارب له القلب كاريمون ومرجفه. لأنه لما تفهموا قضية التنصت باش تفهموا علاقتها بقضية ال25 وباش تفهموا ديريكتومون الموضوع الصحيح فيما يخص القاضي بشير العكري. علاش نقول لكم هاك السيد هذاك استحفظوا عليه يا ناس، استحفظوا عليه، استحفظوا عليه. ويا سيدي باهي ولا خايب، خلينا ناخذوا منه صحيح، خذوا المعلومات وبعدين نحكموا. هذا بالعقل، بالمنطق، بالحق، بالعدل، بالصواب، بالحكمة، بالرصانة، باللي تحبوا انتم. هل يرضيكم كمساندين ولا كمعارضين انت توا انا في اللحظة هذه بالذات كي نجي نخرج لك صفحة رئاسة الجمهورية متاعك ونعمل لك هكا في الاكران هكا، شنو احساسكم انتم؟ شنو احساسكم توا كي تشوف لوكاليزاسيون هذيك افاغ؟ شنو هي معناها؟ سيدي سؤال نحن نحب نفهمه، شنو هي معناها افاغ؟ علاش مش بلاد اخرى يا سيدي؟ اذا كان باش نحكيو امور بيرو نتاع تكنولوجي، لكن انا نظن انه نورمالمون اللوكاليزاسيون نتاعها تونس. ولا انا غلط؟ بالك انا غلط؟ يا راهي فضيحه، راهي لوكاليزاسيون تاع رئاسه الجمهوريه الباج معموله في فرنسا. تعرف شنو معناها؟ معناها حتى لو كان نقلوا لهم غاديكا فالرسين متاع الباج موجود، يعني يطلوا على كل شيء ويكتشفوا كل شيء. هذا في ابسط حاجه. شنو هي احساسكم انتم تو باش تشوفوا هاك الحرفين الخايبين هذوك موجودين في اللوكاليزاسيون تاع صفحه رئاسه الجمهوريه نتاعك؟ به خرج من الرعب نتاعو بعد 32 دقيقه، لا همه لا في مصالح ناس. نقوي في الصوت، نو جيبيها الصوت يمريك الان. لا همه في مصالح ناس، ولا همه في صفحته اللي يدوروا فيها لوكاليزاسيون افير من فرنسا، ولا همه في ظروف ناس، ولا همه في فلاحة، ولا همه في اقتصاد، ولا همه في زيادات، ولا همه في صحة، ولا همه في ثقافة، ولا همه في تربية، ولا همه في تعليم، ولا همه في مالية، ولا همه في شيء. كل ما يخرج يحكي لكم يحكي على أمانه هو وعلى الناس اللي تحكي على قضايا تونس وعلى شنو هو عامل. هذا هو ما همه. ما ينكر هذا كان النذل والهباط والبياع والصباحي وقليل الأصل واللي فيه جينة البياع. واضح؟ ما ينكرش حد بخلاف هذوما. فجاء أنا نعرف اللي انتم نزل لكم البلاغ، ولكن خلينا نقرأوه مع بعضنا. إن وزارة العدل ووزارة الداخلية ووزارة تكنولوجيا الاتصال في إطار مكافحة مختلف الجرائم المتصلة بمواقع التواصل الاجتماعي وبغاية ردع مرتكبيها تؤكد على أنه تمت إثارة التتبعات الجزائية للكشف عن هوية أصحاب. تؤكد على أنه تم التتبع. يا معلم أنت وصلتي للدار، راك جيت تدور في التريتوار متاعي لهنا، تبعت في كربة الصفار وبيعطك الهمالة متاعك، ولو كان هبط فيهم واحد راني قريتو درس باهي. فأنت تسخيل قلوبنا على اليمين. نحن راهو أنا واحد من الناس وبقيت له خيان اللي سخروا رواحه من الخدمة هذه. راني أنا فوضت أمري لله وجعلت روحي صدقة إن شاء الله ربي يتقبلها، في مقابل أنه الناس اللي تغشت فيكم واللي على حقيقة واللي معارضين واللي مساندين كلهم سواء يعرفوا حقيقتكم، لأنكم أنتم ما عطيتوهمش الحقيقة. فإيش يقول سيدي؟
المجموعات الإلكترونية التي تعمد إلى استغلال هذه المنصات لإنتاج وترويج أو نشر وإرسال وإعداد أخبار وبيانات وإشاعات كاذبة أو نسبة أمور غير حقيقية بهدف التشهير وتشويه السمعة أو الاعتداء على حقوق الغير أو الإضرار بالأمن العام والسلم الاجتماعي والمساس بمصالح الدولة التونسية والسعي لتشويه رموزها. شوفك اللعب، شوفك اللغة، رموزها. شكون رموزها؟ ما تنجمش تكون انت يا سي الضب رمز الدولة، لأنك أنت لا يوم ناضلت ولا يوم قلت لا ولا يوم سمعنا صوتك ولا يوم سمعنا على نضالاتك. فما تنجمش تكون أنت رمز من رموز الدولة. رموز الدولة هما توا اللي يعانيوا في العمالة متاعك أنت والجماعة اللي معاك. به وهي تحذر، أي خليك توا سيدي من الناس اللي تحب توصل لكم الحقيقة. السيد هذا مش مشكلته في أنه الناس اللي توصل لكم الحقيقة لأنه ما لقالهمش حل بما فيهم الفقير لله. تحذر بأن كل من يساهم أو يشارك في نشر محتوى موقع أو صفحة محل تتبع عدلي بأي طريقة كانت. بمعنى آخر، انتوما ال 1100 توا اللي تتفرجوا، امنيتي ال 1100 هذوما تعملوا الماكسيموم باش توصلوا البث هذا، خاصة لأنه من هنا باش نبداو في انطلاقة أخرى. هذا راهو مش مشكلته في أنا ولا في شهرة ولا في سهيل ولا في أي حد من الأخيان ولا في بشر ولا في أيا كان ولا في أسامة اللي عامل قناة البلاغ ولا في أيا كان يحب يوصل لكم معلومة. واضح؟ هذا متعدي لكم انتوما ديريكتومون، مباشرة لكم انتوما. يعني حتى لو انت بارتاجيت هم باش يتبعوك. انت اللي تتفرج توا ومثلا مساند للضب هذا، لو تبارتاجي حاجة تحب تفهمها بالوثائق اللي انا نجيبها لك مثلا، يعني من حقك انت لنا باش تقول يا ولادي هذا فهمونا فاش يحكي. لو تبارتاجي او تكتب تعليق او تعمل لايك تصبح متتبع عدلي. يعني السيد هذا بالحق بغض النظر على تعديه على من ينشر المعلومة، هو يحب يتعدى على من يتلقى المعلومة أصلا، وماشي في باله اللي انتم باش ترعبوا منه باش تخافوا. ما هواش فاهم اللي الفترة هذيك الوجيزة متاع الربكة متاعنا ومتاع التمهميش متاعنا رانا في سعقمنا منها ونفضنا الغبرة منها. بأي منطق هذا؟ يعني هذا لو كان تخلط له البي مع بورقيبة مع بن علي مع الباجي مع مرزوقي ما يجيش ضد الحريات. وتحية للراجل هذاك، تحية في يوما ما لازمني نرد له جميل. وتزيدوا معاه هتلر وتزيد معاه ستالين ولينين والكل، والله لا يجيو في هالقالب متاع السيد هذا راهو ما يلزمكش تحكي معاه، راهو ما يلزمكش تتكلم، راك يعني فاهمين خطورة البلاغ هذا. راهو ماشي في باله اللي انتوما بالحق تخافوا، ما مشاش في باله اللي راهو انت جات فترة انك ارتبكت. يعني هل انتم من حقكم تعرفوا المعلومة ولا؟ طبيعي جدا من حقكم ولا؟ ليه هذا يقلك وهي تحذر بأن كل من يساهم أو يشارك في نشر محتوى موقع أو صفحة محل تتبع عدلي بأي طريقة كانت بداخل أو خارج التراب التونسي فإنه يعرض نفسه إلى التتبعات العدلية، ويتم نشر قوائم الصفحات والمجموعات الإلكترونية محل التتبع بصفة دورية على المواقع الرسمية. به كي انتوما عادلين وقانون وزعام في كتابة النصوص، يما نقولوا ما هي صفحات الساعة اللي تنشر في قلة الأحياء وفي الكذب وفي التشويه؟ هل صفحاتكم انتوما اللي كانت نادي عكاشة تمول فيها ويتواصلوا معاها وتسربوا لهم في الملفات قبل ما تجيكم الرجال وقبل ما تجيكم النساء والحراير والأحرار ويفرشوكم ونغرتوا؟ وإلا أنا واحد من الناس أو الناس اللي كيفي اللي يجبدوا في الوثائق هذه بالحجة والبرهان. شكون اللي يشوه؟ اللي يشوه هو اللي يجبد وثيقة
وملف كامل باستنطاقاته واعترافاته، ولا اللي يهتك عرض قاضية مبرأة من القضاء؟ اللي يشوه هو اللي يحكي على الغرف المظلمة اللي هو يصحح فيها على وثائق البنك المركزي الجي بي ام، ولا على اللي قعدوا في قهوة يشربوا في كاس تي ودخلتهم الحبس؟ اللي يشوه في الناس واللي يفتن واللي يظلم، هل اللي قال فرنسا محتلت حماية ماهوش احتلال وراهو تونس ما تصلحش للاستثمار، وإلا اللي قال راهو السيد هذايا كان يقاوم في الطواغيت، اللي هي كلمة خارجة من كتاب رب العالمين؟ شكون النذل وشكون الساقط وشكون الخاين وشكون العميل؟ يا عميل يا مريض يا شنو يقول فمي؟ راني فما برشا كلام انا عارف يقينا بالله باش نقوله لك فيس تو فيس، لانه جايينك، راهو جايينك. ونقول لك حاجه، انت مصدق ومتاكد ان احنا جايينك، وانه الطرح باش يتقلب عليك اكثر حتى من الهمل اللي تبعوا فيك. باهي، فالعصفور اللي قلت عليه راه مش باش يرجع للقفص، هذه صحيحه، مش باش يرجع للقفص. كان فما واحد باش يدخل القفص، هو الضب اللي هو انت. السيد هذا لا جاب وزير فلاحة باش يشوف هكا قول الشركات الأهلية اللي عقبوها عليه، اللي جايبين له كعبات نساء مسيكنات يلوجوا على حقوقهم باعترافهم هما، باعتراف الجماعة متاعو. طلعت الحكاية ما فماش، وخارج ويلقي في خطاب وفي شعار ويتبجح على حاجة كذبة. إذا كان دلت على شيء فهم حاجتين، يعني تدل على شيئين: يا إما هو غبي جدا وبالتالي ما يصلحش، يا إما هو كذاب وبالتالي ما يصلحش. واضح؟ فما جابش وزير اقتصاد باش نشوفوا الشيء هذا وين ماشي وباش يناقش. ما جابش وزير المالية باش نشوفوا الميزانية وين وصلت والعملة متاعنا فانا وضع. ما جابش وزير الثقافة باش يشوف الايديولوجي متاعنا كيفاش مضروبة والهوية متاعنا كيفاش مضروبة. شكون جاب وزيرة العدل البيون متاعو، هاوكا ديجا هيكل دخيل، رغم انه نذل وساقط وكذاب، لكن تعرفوا الانذال والسقاط والكذابة كي يتعاركوا في بعضهم ما يصدقوا كان في مشاكلهم مع بعض، يا راضي يعيشك كلمة كذاب حددها لشكون باش الكومنتارات ما تتفهمش بالغلط. عيش اختي الغالية. فنحب نقول لكم اللي النذل هذا الخواف الجبان اللي خاف من تليفون وخاف من كلمات ومن وثائق، خاف من تليفون، مجرد تليفون نحكي معكم، وثائق جات من ناس عرفت أنه السيد هذا ظالم ومستبد وقليل أصل وبيوع وخاين دولة، ترعب وخلى مصالح الناس، وخرج يهدد فيكم إذا كانت بارتاجيو ولا تعملوا لايك فراكم باش تصبحوا متتبعين عدلين. السيد هذا ما خممش في الوضع الكارثي اللي موجود في قلب العاصمة. رانا نحكيو على الخربة، دورة سيدي علي عزوز وشيرة سوق البلاط وشيرة هذيك الكل. تفضلوا سيدي، هاي الحال هذا في قلب العاصمة. الشيء هذا في قلب العاصمة يا ناس، العاصمة اللي ما فيهاش والي واللي ما فيهاش بلدية. سيد نحى الولات ونحى المجالس البلدية. سيد الدولة دقدقها، سيد اللي ما خممش ولو لحظة في حالة الزوالي. زعما هذه شكون اللي عنيو فيها التناتخ متاع تونس. تعرفوا الزبلة هذه وين؟ هيك قدام الناس وين تبيع، هذا الحالة هذه يعيشوا فيها ناس لاباس عليهم، ما هو يعيشوا فيها زواولة ولا خممش في الزواولة.
لا، اللي لاباس عليهم باش يقعدوا كالعادة يحكموا في الكوش شنو يصير فيها، في الكرهب شنو يصير فيها، شكون اللي يخدمها وشكون ما يخدمهاش، في البروتوكولات متاع المختلف انواع المشاريع كيفاش. هذا ما نش فما. هذا في شنو تلهي. اما مصالح الناس صفاقس اريانا، كنشوفوا اريانا كيفاش هاك خرج يدور فيها، صارتش حاجه، فما حتى شيء. هذا يا ناس الخربه، هذه الخربه يا ابو قلب، ولات بالحق اسمها خربه، رغم اني انا ضد الاسم هذا. هذا يا ناس، هذا يا ناس اللي صاير، اللي تعيش فيه العباد من وسخ ومن امراض ومن فك السخانه فك الحال. تشوفوا هكا ناس مساكن حط شو وين حاط الدبش باش يبيع. يعني احنا توا فضيحه قدام العالم جرة هالانذال هذوما، احنا توا بالحق فضيحه. يعني سيب كل شيء، سيب كل شيء، وتلاهي كان بانه يرعب في العباد، ولاهي كان بانه يحوط نفسه هو ويحمي نفسه هو. اي وشكيت انت ومن بعد؟ يعني انت كي باش نحن نسكتوا وندخلوا للحبس باش تتفض هي المشاكل هذه؟ ولا انا اللي ننشر فيه هذا زعما واحد من الناس، انا اللي ننشر فيه هذا تشويه؟ يعني انتوما لما تلقاو مسؤول على حاجه كيما هكا شنو تنجموا تقولوا فيه؟ اي كلمه باش تقولوها في اللي مسؤول على الشيء هذا باش يتم تتبعكم عدليا يا ناس. مساند ولا معارض راك؟ خاطر الحومه هذه اكيد فيها شكون يقولوا يحيى قيس. واحد من اللي يقول يحيى قيس يخرج تو يتكلم على الوضع هذا يتم تتبعه عدليا. باهي، راني معمل عليكم في الاعمال على ربي، راه معمل عليكم في البارتاج وفي اللايف. راهو بالحق اذا كانت تصدق حكايه انكم انتم مرعوبين منه فهي خيبه المسعى. راهو بالحق يا خيبه المسعى. 1200 هذا مش موضوع متاع 1200 ولا 1500 ولا 2000. راني نعرف وما يحرك لكم الشعر، ونعرف وقت اللي تتلموا يا توانسه رانا نقرقعوها. نعرف اللي راهو ما غالبينا كان على خاطرنا تفرقنا، ولكن تو يشوفوا فينا قاعدين نتلموا. فالناس اللي سامحوني اللي هي حتى ربي سبب في انا باش تتلم، تو يحبوا يسكتوهم ويقضيوا عليهم كيما نجموش، ولاو دايرين عليكم انتم يا تعمل لايك ولا تبارتاجي ولا سيتم تتبعك. فهل بالحق انتم خايفين منهم الانذال هذا؟ هما اللي يرعشوا، هما اللي خايفين بتليفون وبوثائق خرجته بعد بنص ساعة، مش أنا وحدي زادة، وغيري وغير وغير. علاش؟ لأنه المعلومة مهمة برشا، والمعلومة اللي غابت هي اللي خلاتنا نوصلوا للحل هذا، نوصلوا للحالة هذه بليتو. به هنذل هذا الجبان هذا أو المسؤولين على المكان هذا. شنو نجموا نقولوا عليهم؟ تكلموا انتم يا خويا، انا هاني احسبوني خفت، انا تو مانيش باش نتكلم. انتم شنو تنجموا تقولوا عليهم الانذال هذوما؟ المسؤول اللي يخرج في كرهبه ويرجع في كرهبه وما هوش هنا، ما هو يحكي بنفس المنطق هكا ولا هو يحكي بنفس المنطق؟ هاو على عينك. شكون المسؤولين هذوما؟ شكون اللي يحكم فيهم؟ ولا انت اختصاص حبوسات؟ انت حتى لو انت اختصاص حبوسات يلي ماكش عبد، فهذوما مكانهم الحبس، مكان اختصاصك معناه. هل فما وقاحة أكثر من هذا؟ وزيرة العدل ووزير الداخلية ووزير التكنولوجيا وغيره وغيره مخلين مشاغلكم انتوما ولاهين بأنهم يسكروا المعلومة اللي توصلكم. هل هذا يقبلوا مساند أو معارض؟ أنا نعرف المعارض ما يقبلوش، هل فما مساند يقبل هذا؟ أمنيتي نتحدى واحد من المساندين يطلع معاي ويقول لي هذا مقبول. أمنيتي. الجماعة اللي خلطوا توا
حبكم تبارتاجيو توا اللقطة هذه باش نعاود نذكركم في صفحة الرئاسة متاعنا اللوكاليزاسيون متاعها وين. شفتوه اللوكاليزاسيون؟ هاوكا اللوكاليزاسيون ملوطة بالكل متاع صفحة رئاسة الجمهورية، متاع صفحة رئاسة الجمهورية. هذا يا سيدي صفحتهم للجماعة اللي لحقوا توا، على خاطر شفت واحد قال ربي يحفظ رئيسنا. يحفظوا على شنو؟ على الزبلة اللي باش نورمالمون انت يلزم تتحط في الزبلة هذه باش تعيش فيها، لأنه بالحق انت زبلة. إذا كنت تتكلم بالمنطق هذا، نحن نحكيو في مصلحة متاع ناس الكل، مصلحتنا الكل توا، اخرج من منطق سياسة وغيره وغيره وغيره. مهما كان شكون باش يجي يخرج بالبلاغ هذا باش يلقى نفس الرد. فبالتالي التفريق مش عنا نحن وإنما عند الزنوس اللي تساند. وقت اللي أنا أو غيري أو الناس اللي تحب توصل لكم معلومة، وربي عالم بحالهم كيفاش، وناس غاديك في تونس هي اللي توصل لهم، خلينا نجيبوا في من روسنا، ما على خاطر فما رجال وفما نساء اتطوعت باش توصل لكم المعلومة. فهذا لمصلحة شكون زعم؟ يعني انت كي باش تجي تقول ربي فضل لنا رئيسنا، على اي اساس؟ على اي منطق انت قلتها؟ حبيت نعمل طلة على الصفحة متاعو، رئيس بلوجر هذا، رئيس فيسبوكر، ما هوش رئيس دولة ورئيس فيسبوك، فهمت؟ هذا ما هوش رئيس دولة. باش تشوفوا كي نقولوا راهي فما صفحات او فما بروفيلات، هذيك هي خدمتها. راهو ما هماش صحاح، راهو كعبات. حتى كان تشوفوا البروفيل متاع شخص موجود، فالشخص هذاك راهو ينجم يكون لك عامل تصاور اخرين، وهو مسؤول على بروفيلات اخرى. اي سيدي، هات نعملوا متابعة مع بعضنا شوية شوية، وشوفوا ردود افعال البروفيلات الصحيحة، وشوفوا ردود افعال الزنوس. حاشاكم وحاشا قدركم. هذا الصفحة، هذا المنشور متاعو باهي، هو ولا نذيل الملمومين معاه. هاي التعليقات باهي تبدا بيان انا ديما شيخ عليك لما حال، وهاوك اللايكات متاع الرجال موجودة. باهي الناس شلقت بيه وفهمته. هذا قالوا جازوز فيها احتكار يا رسول الله. سهيل قالوا الخوف جري جوف سعدون. في الأخير نقول لك كما في قول الله تعالى قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. هاو شريف شنو يجاوبك؟ هاي البروفيلات الصحيحة، هاو كي تدخل، هاو سهيل، هاو بروفيله صحيح ما شاء الله عليه يا خويا النوارة. هم ولاد بلادي، هم الجنراسيون اللي معمل عليهم. هاو السي شريف اتفضل، هاي البروفيلات الصحيحة اللي تعرف تتكلم. هات خلينا نشوفوا. هاو هذا قال له دوحي همبارك. هاي البروفيلات اللي تعرف تحكي. هاو هذا قالت له اعطاك الوقت وكهو. هاي البروفيلات الصحيحة، هاي البروفيلات الصحيحة، هاي البروفيلات. هات نمشيو توا البروفيلات متاع المشبوه. نمشيو للصفحة ديريكت. بارس سيدي، خلينا ناخذوا حاجة فيها تعليقات. ايه، وزير الاتصال لازم يتنهى أقرب وقت. كل المساندة للسيد رئيس الجمهورية. هاي سيدي المساندة فين؟ هاو المنظر، هاو باش تفهموا انتوما البروفيل. من البروفيل تفهم كل شيء. بدوسيه معناه بالاجندا متاعو اللي عندكم المحضر، اللي هذا من جملة الجماعة اللي 10 سنين يتاجروا بقضية الشهيدين.
عند ربي. هاي هات نشوفوا، ما عادش عنده تعليقات، معناها ما عادش عنده ناس كوم يلفو معاه. ترى باهي ما عادش. ها شوف التعليقات يعني. علاش قلت لكم راهو ركبوا الرعب. هم هم برا خلينا نمشيو للتالي، ترى نلقاش برشا تعليقات. هاي سيدي، هاي هاو دليل كلامي، ما عادش فما موجودين يا اخي. وينهم جماعة بالتوفيق؟ خلي يقولوا بالتوفيق. ما عادش فما عباد. صايي الماكينة تحت، الماكينة تحت. ها هذا بالتوفيق سيد الرئيس. ها هاو البروفيل ما عنده حتى علاقة بالبوليتيك، سواء انه يجي يحطك الكومنتير ويمشي على روحه. مش تعرفوا اللي راهي كلها خدمة متاع تكنولوجي. ها هاي سيدي، هاو خرجنا من هنا. باهي هاي هات نشوفوا واحد من البروفيلات بالتوفيق سيد رئيس. هاي سيدي. ها حتى علاق. تحسوا بروفيل ماهوش ناشط، سوف كو انه يدخل يخلي يخلي تعليق ويخرج على روحه. يعني باش تفهموا شنية التكنولوجي فاش قاعدة تعمل. هذا هو فاش قاعدة تعمل. لا فما نقولوا نحن بروفيلات صحيحة، ولا فما ناس عارفة اش تخدم ولا عارفة اش تقول. باهي يعني القاعدة اللي بالحق حاشتها بالبلاد بعيدة كل البعد على طرف الهمل هذوما الموجودين. فخوفكم ماهوش في مكانه بصراحة، ماهوش في وقته، ماهوش في مكانه، ما عنده حتى داعي وما عنده حتى سبب. هذا إنسان مرعوب، ما يحبش معلومة توصلكم. علاش؟ لأنه عارف لو تفيقوا بيه راكم باش تزلزلوه. فشنو اللي موقفكم باش تفيقوا بيه؟ حتى شيء، حتى شيء. به نرجع تاو، نحب نقول لكم اللي راه مواصلين في الطريق اللي ماشيين فيه في كشف العملاء والخونة والمسؤولين البياعة والسراق عن بكرة أبيهم بتصورهم وبروفيلاتهم وبكلهم بكلالهم، باش يهبطوا بأساميهم وبمناظرهم، باش نهار النهار نعرفوهم واحد واحد وتشدوهم واحد واحد، ولا مجال للفرار ولا باش تسلك. هذا واحد. اثنين، الملفات اللي وعدتكم بها كالعادة بالحجة والدليل، بالحجة والدليل باش توصلكم. ثلاثة، موضوع القضاة أو أشباه القضاة الفاسدين في علاقتهم برجال الأعمال الفاسدين. هاكم باش تشوفوا مثلا، ماني قلت لكم باش نرجع لتوفيق المكشر، هاكم باش تشوفوا قداش من قاضي موجود هو توا ناشط على علاقة بتوفيق المكشر مثلا، والقضاة اللي جاوا ضد توفيق المكشر باش تلقاهم معزولين. صدفة زعما؟ ما نظنش عنها صدفة. باهي باش تشوفوا قضية التنصت في علاقتها بالموضوع 25، في علاقتها بشدين الصحيح في سيل بشير العاكل انه ما يلزموش يخرج. واضح؟ باهي. وباش تشوفوا فما حاجة أخرى زاد مخليها سوربريز وقت اللي يجي وقتها هذيك، ولكن الحاجة اللي نأكدها لكم توا أنه راهو ما عادش فما قواعد، راهو ماكلين بعضهم وفضايحهم هابطة. وهو كان يحكي على الصفحات وغيره وغيره وغيره، فما أكثرش من صفحة سيب صالح. وإن شاء الله تو بارتاجي لكم صفحة سيب صالح، ونحبكم أنتوما تقريوهم الدرس باش يعرف اللي راهو التوانسة لا تنجم تفجعهم بلغة مرتكبيها وسيتم تتبعكم، ولا مازال تتعدى علينا. هذا واضح؟ حاجة أخرى نحب نعاقب عليها إن شاء الله،
في مسألة كشف واش اسمه قرار ختم البحث متاع قضية الاغتيال. نعاود نرجع ونركبوا لهم الرعب مرة أخرى، ونعطيكم باش نراجعوا تصريحاتهم طرف طرف على ذكر قرار ختم البحث. راح نحاول نعمل لكم سيربريز صغيرة بالله يوسعوا بالكم معايا شوية، راكم تحبوا السيربريزات تاعي. لحظة بركة لحظة بركة، هاني جايكم. نطلب واحد من الحبيبات نلقاوه زعما. ها تحبوا نطلب لكم شكون؟ قولوا. باهي خليني نسجل قبل. بلس 216. اوكي اوكي اوكي. برا نمشيو نعملو عليه طلة نلقاوه لهنا. باهي هنحاولو نطلبوه. هاو كيسوني نشيخكم يعني في علق. نعاودو نطلبوه على خاطركم رجال ونساء، ونحن نتحداوهم بالمكشوف وجيبونا البريمة. عال والله على خاطركم. عند 3 يذهب كل بليس ولا كيفاش يقولها، خاطر يتفرج. عارفه علق على خاطر يتفرج. ان شاء الله يهز. جبنين خواف. لعويني ياكو بل عليه رب بل عليه رب. لعويني بمرايات ما يهزش التليفون، خاطر يعرف الصامتي كلمه باش يقول وينك؟ شبيكم ما جاوبتوناش على قرار ختم البحث؟ شبيكم سكتوا؟ شبيكم ألغيتوا الندوة؟ شبيكم أجلتوا الندوة؟ ماكم قلتوا فما حقائق جديدة؟ وين هذا الكل؟ ما فماش. غلطوكم ولعبوا عليكم كيف ما حبوا. مانيش نحكي على الرجال اللي ما تغشوش، نحكي على الناس اللي تو مازالت مساندة. لعبوا بيكم ودغفوكم وغلطوكم وعملوا فيكم كيف ما حب. عملوا فيكم كيف ما حب، وذاك الكل تحبوهم يمنعوا، وجايبين واحد مهبول متغطين بيه. ما كمش ملاحظين كمية التكتم على الملفات اللي جبدها محمد صامتي؟ بالمنطق سيبك من الصامتي، كيما قلت له فما واحد قلت له احسبني بوك في الحرام، يعني مش مشكلة كيك. اما المضمون اللي نجيبه فيه ما يستحقش انكم تشوفوه عندهم انهم يتكلموا فيه. مش الرداوي الناس العويني، الرداوي ما هزش من قبل. تكلموا المضمون اللي نقدم فيه والمواضيع اللي نجبدوا فيها، وشديناهم بالفرشة بكذبهم وبجرايمهم وبسقوطيتهم وبنذالتهم وبعمالتهم وبكله. ما فيهم ولا راجل خرج ولا مرأة خرجت وقالت هذاك راهو يكذب وراهو هو الصحيح. خارجين كان يشوهوا في الناس عليه. هذا ما حتى حد ما جاء سأله للروح، وهكا بينه وبين روحه يقعد لكم الصامتي رعب. وفما ما أقوى من الصامتي، وفما ما أعظم من الصامتي، سواء من اللي فاتوا أو من أولادنا اللي جايين. أنا مالي إلا نتسمى أضعف جندي في الجنود هذوما، لكن كل حد عنده وقته، وكل حد عنده طريقته، وكل حد عنده دوره، وكل حد عنده مكانه. فأنا إن شاء الله نكون من موقعي هذا
عملت اللي نقدر عليه، وأقسم بالله وعزة جلال الله لا كذبت عليكم في حاجة، ولا غلطتكم في حاجة، ولا تاجرت لحد، ولا بعت وشريت مع حد. أقسم بالله وعزة جلال الله، أقسم بالله وعزة جلال الله، ولا معناها وصلت حتى ترددت في أني نجيب لكم معلومة. بالعكس، حطيت روحي في الخطر، وحطيت دارنا في الخطر، وخسرت برشا حاجات، خسرت. لكن الدنيا بالنسبة لي أنا ماهيش خسارة، ماهيش خسارة. يكفي أنه اليوم اللي ما وصلتش نقدر نرجع على المساجات متاع كلمة يرحم والديك ولا متاع حتى عيد ميلادي، فأنا بالنسبة لي أنا ذاك هو أكبر ذخر. وراهو غيري برشا، راهو فما رجال وفما نساء، ونحييهم بالمناسبة. ف اللي يقولك أنا بعت ولا كديت ولا كذا ولا كذا، قولوا هات جرام يثبت، جرام. فهمت؟ أنا البلاد هذيك حبيتها وعشقتها، وعشقت شعبي، وعشقت الناس اللي تغدرت، واللي واقفة لهذه اللحظة، واللي ماشية وتفيق. وراني نحكي بنيتي، معناها نحكي بالفرشة باللي فما، لا لكم توكلوا فيا ولكم تشربوا فيا، واضح. ولكن عنا بلاد لازمنا نفكوها، ولازمنا نتلموا مع بعضنا، ولازمنا حتى احنا نتحملوا جانب كبير من المسؤولية باش ننظفوها، وباش نقدموا بها، وباش ننزلوا على الهمل هذوما. فأنا راني فرحان على الآخر، ونشوفها قريبة، وكل ما هما يترعبوا أكثر كل ما هي تقرب أكثر. فهوكا داخلين بعضهم، واحنا باش نزيدوا نغرقوا الهوى ما بيناتهم باش يزيدوا يتكشفوا. ونهارت اللي باش نتلموا إن شاء الله يا ربي، وقت اللي نعلمكم أنه المجلس تكون، وأنه المجلس باش يخرج، إن شاء الله يا ربي تقفوا معهم وتساندوهم. وإن شاء الله، إن شاء الله ديما نقول إن شاء الله، وراني نحكي كما قلت لكم بالمكشوف، لأنه الهمل هذوك ماهوش متاع أنه تخطط لهم ولا أتفهم يكون معامل على أولاد العاصمة وبنات العاصمة، الكرم وبن عروس وحي التضامن والزهروني وباردو وولاد الربط وسط البلاد وغريانة، غادي نتلموا ونعملوا اعتصامنا، وبعدين راهي تلحق الولايات الكل. وتفكروا هالكلمة، ما تستصغروهاش. تفكروا وقت اللي باش نعاودوا نخرجوا في نفس جديد، وفي كلمة وحدة، وراهو برشا فيكم يستناو في اللحظة هذه. احنا ماناش متاع وقفات نخرج ونعملوا وقفة ونروحوا لها، وماناش متاع أجندة. وقت اللي وقته باش نفرشلكم الناس حتى اللي حاسبة روحها تو هي وطنيا وقاعدة تصنع لنا فيهم فرنسا، فهذا وعد من خوكم وولدكم. كان تعتبروني بالحق خوكم وولدكم، وعد راهو نعطيكم كلهم بالفرش. خرجتنا احنا باش تكون خالصة مخلصة لبلادنا والرب العالمين، لا أكثر ولا أقل. وراه الحساب ما كان قبل سامحوا ولا تغاضوا طرف، راهو باش يكون دوبل وتريبل وفواديس كان لزم. فما فماش شفقة ولا رحمة مع الزنوس هذوما. والخرجة متاعنا راه بحول الله باش تكون خرجة صحيحة، خرجة صحيحة. مجلس قاعد يحضر، ورجال قاعدة تتلم، وبحول الله فاكينها والله فاكينها. وباش تخرجوا وتفرحوا ونشوفوهم الزنوس هذوما الكل اللي تشوفوا فيهم على التلفزة، واللي تشوفوا فيهم توا ماخذين مناصب ومدخلين ناس للحبس، واللي رجعوا ولادنا من الخارج، واللي باعوا أرضنا، واللي باعوا قانوننا، واللي باعوا كرامتنا. والله صدقوني باش نخلصوا منهم. فأنا فرحان مانيش متقلق. كل ما هم يخرجوا يتبكاو ويخرجوا ويرعشوا حالته حليل، وكل ما نكشفوا ويكشفوه له خيان يخرج يدور باش يشوف شرعيته. فما طرف زواولة
ولا فما ناس سانست بكا سيد الرئيس جماعة بالشفاء سيد الرئيس جماعة دوكا. فأنا نعرف الجينيراسيون هذه ما تلعبش اللعب هذا. فتحضروا وبلغوا لبعضكم، راهو باش يجي الوقت اللي باش نخرجوا فيه، باش يجي وباش نفكوه وباش تكون فرحتنا كاملة إن شاء الله. وترجع حقوق المعتقلين اللي تظلموا، وترجع حقوق الشباب اللي تظلم، وترجع حقوق المدونين اللي تظلموا، وترجع حقوق الصحفيين اللي تظلموا. من شكون؟ من الصحفيين اللي تواطؤوا، ومن المدونين اللي تواطؤوا، ومن المسؤولين اللي تواطؤوا، ومن القضاة اللي تواطؤوا. لأنه منين باش نجيبوها نحن حقوقنا؟ باش نجيبوها من عند الزنوس، وعلى راسهم هكا البيوع الكبير هذاك. نحبكم برشا، ربي يخليكم وربي يعز قدركم. إلى حين أنه نتلاقاو على قريب إن شاء الله باش نبداو في حلين المواضيع اللي وعدتكم بها، واللي على رأسها القائمة متاع الفساد، باش يسهل عليكم الحساب ويكون أول موقع أرشيف يقعد للأجيال القادمة باش يعرفوا احنا فاش كنا نعانيو، وكيفاش صارت العركة، وكيفاش بدينا نتخلصوا من الزنوس هذوما وصبايحية فرنسا والبياعة والعملاء والهباطة وغيره وغيره وغيره. مرتاح. بارك الله فيكم وربي يخليكم. والله نخزر لها ونحن ملمومين وفرحانين على الاخر، وعنا ثار هكا باش نرجعوه، وكأنه العمر عاود رجع بينا 13 سنة التالي بالضبط. وكل لافينيو باش يعاود يتحرك، وكل الولايات باش تعاود تتحرك، باش تتصفى بطريقة اللي بالحق تخلي الجيل اللي بعدنا باش يقول بالحق بياتنا وماتنا خلاولنا امان. والله نخزر لها قريب، وراني نعرف نحس فيكم تخزروا لها قريب. حضروا رواحكم، العركة صحيح كاسحة اما باش نربحوها. فينا شكون باش يتمس، باش يضرب، باش يتعب، وهذاك اللي باش يكون اللي عليه الفضل، عنده الفضل الكبير علينا. جاي برا، ربي يخليكم وربي يفضلكم، وردوا بالكم تتفرقوا. سيفون يا غالي، نقهروهم صاحبي، ملالا نقهروهم برجلتنا وبصدقنا وبمحبتنا لبعضنا وبجرينا وراء الحق. ما عندناش مشاكل احنا مع الناس، احنا عندنا مشاكل مع الزنوس اللي خانوا البلاد. يهمنيش فيك يمين ويسار، انتي ولد بلادي وصاحبي وخويا، وربما غدوة نكونوا عائلة. فعمري ما نعاديك، انا ما نعادي كان الزنس والبيوع. يلا سلامتكم.